كانك باك 2025، نحب نقول لك وقيت باش تحط خطه النجاح نتاعك في الباك، كيفاش باش توصل لل admis وتبعد اكيد على ال contrôle وال révisé لا قدر الله، وثانيا باش تقرر وين وكيفاش باش تريفز، وثالثا تبدا تريفز. بالشراكة مع عشرات الاساتذة اللي عندهم خبره كبيرة في الباك وبخدمه اكثر من عامين بالتحضير، حضرنا لكم عرض باكنا. العرض هذايا تلقى فيه انت كتلميذ باك اللي تحتاج لكل مراجعه على طول العام، باش تلقى اساتذة على ذمتك في حصص مباشرة اسبوعية في مختلف المواد الرئيسية والثانويه، يبعثوا لك série تخدمها وتصلحها معاهم، وكان عندك اي سؤال يتعلق بالبرنامج نتاع الباك باش يجاوبوك عليه. غير هذايا باش تلقى les séances live اللي فاتوك مسجلين في منصة لسانة اكاديمي، وباش تلقى زاده الدروس الكل في المواد الكل مسجلين في شكل des vidéos اقصار مبسطين ويشرحوا لك كل حاجة تستحقها في ال cours. donc لهنا باش تكون فاهم الدروس الكل اللي قريتهم، وباش تلقى زاده تمارين وبالاصلاح نتاعها مفسر في des vidéos وفي des PDF، باش تلقى فضاء التواصل مع الاساتذة والتلاميذ، وباش تلقى زاده حصص مرافقة نفسية على طول العام. وفي العطل نتاع ديسمبر وعطله مارس والعطله اكيد نتاع المراجعة في اخر العام، باش تكون فما برامج مختلفة للمراجعة باش قدره ربي توصل للباك كان حاضر، وتخدم زاده على تميز كما حققوا هذايا التلامذه اللي قراوا معانا في المنصة في السنوات الفارطه. حبيت نذكركم اللي التسجيل في عرض باكنا باش يغلق على قريب والاماكن محدودة. اتصل بلساننا اكاديمي عبر الرقم هذايا، والا سجل مباشرة في الموقع لسانا.tn، وفريقنا يتصل بيك ويفسر لك كل طرق الاشتراك وطرق الدفع بالتقسيط. مرحبا بكم، ولساننا اكاديمي معك ال admis.